خوتي السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي ديك مصطفى بونيف سبيتو في الفيديو السابق وما بغاش يحشم، ما بغاش يدخل سوق راسو. عرفتي دابا دخل الصفحة ديالو، شفت واحد الفيديو جديد حاطو، اشوف شنو قال. قال لك اسيدي حنا مشينا رغبنا وطلبنا الرئيس الفرنسي ماكرون، طلبناه على القضية ديال في الملف القضية ديال الصحراء تندوف. اخويا حنا ما كنرغبو حتى شي دولة باش يكون في علمك، ما كنرغبو حتى شي رئيس. هذيك راه صحراء مغربية وغتبقى دائما مغربية، فهمتي؟ الا انت لا دوك الكلاب اللي دايرين بك، دوك الكلاب ديال المغاربة اللي كيسبوا في المغرب، فهمتي، اللي باعوا بلادهم، فهمتيني؟ وانت خويا راه غير كتخربق، باقي ما عارف حتى شي حاجة. الملف الصحراء صافي طويناه ساليناه صاحبي، رجعوا فحالكم، شتتوا عليا داك الخرا كامل. شتي داك المرتزقة شتو الزبل، كل واحد صيفطو لبلادو، شي صيفطو للحبس، شي صيفطو للسبيطار، شي كل واحد فينا درشو. كاين اللي قاتل روح، كاين اللي قاتل ختو، كاين اللي ضرب خالتو، راه كل واحد شنو داير تمايا، وجايين تما جالسين وكتصرفوا عليهم، فهمتيني؟ كتصرفوا عليهم. هذا هو الملف. على ما غتدافع انت ولا تدافع عليه شي دولة. الناس اصاحبي راه حطات الملف في الصحراء، غربلاتو، فهمتي، وقراتو وفهماتو. نتوما سوقكم خاوي يا صاحبي، لا نتوما لا ديك الرباعه ديال الشلابيه، والله العظيم. فهمتي؟ اي مثلا اللي غيدافع عليكم هذا الرئيس ماكرون، نقولوا مثلا عطى ربيكم وغيدافع عليكم، شنو المصلحة عنده في هذه الدولة هذه؟ واش هي دولة بعدا؟ ديك المرتزقة واش دولة؟ هادوك غير جبتوهم من رباعه العصابات وحطيتوهم تما وكتصرفوا عليهم باموال الشعب، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. ما هي دولة، ما هادوك كيتسماو عصابات، فهمتي؟ هادوك عصابات جبتوهم، كل واحد شنو داير، كما قلت لكم، جبتوهم من الحبس، جبتوهم من السبيطار، جبتوهم من السوق، جبتوهم من السينما، جبتوهم حطيتيهم تما وكتصرفوا عليهم وكتبغيو تضغطوا زعما على المغرب. المغرب طوات الملف الصحراء باش يكون في علمك. كتنوض المراركه مشاو كيطلبوا في ماكرون باش يوقف معاهم في الملف تندوف. انت واقيلا امك راه واكل الخميره، انت واقيلا مكلخ مع كرك اصاحبي. وسير سول اصاحبي الناس، صافي الدول كاملة وقفات مع المغرب، ميريكان وقفات مع المغرب، كلشي واقف على المغرب، فهمتي؟ ربما نتوما معكم واقيلا معكم روسيا وتركيا. تركيا راه غتخلى عليكم معروفة، روسيا حتى هي راه غتخلى عليكم، ما عمرها ما تتبع الدولة المجانين. ايوا خويا الا عندك شي اعتراض ولا عندك شي حاجة علق عليا ولا طاقيني وغادي نجاوبك، فهمتيني؟ قال لك حنايا راه مشينا حكا كنرغبو نطلبو في الدول الاخرى باش توقف معنا. هاد الملك اللي كتبو هاد المراركه اللي كتسب اما مسوقين ليك يا صاحبي، وما عمرو ما كيرغبو شي واحد ولا كيطلبو شي واحد. شتي غير كيفاش السياسة ديال محمد السادس، شتي ولا ما شتياش؟ ما كيتسوق حتى لشي واحد، اقسم بالله. تقدر تكون قدامه وما يسلمش عليك، عنده واحد العقلية في شكال اخر، فهمتي؟ باش تقول لي غادي يسلم على غادي يرغب ماكرون اللي كيرغب هنا باش نوليو معاه مزيانين، فهمتينو؟ فهمتي؟ حنا ما محتاجينش لفرنسا باش يكون في علمك، حنا ما محتاجينش لفرنسا. دوك الدول اللي انت باقي كتطمع باش توصل ليهم حنا ما محتاجينهمش. الدول كبيرة، فهمتي؟ الدول كبيرة بحال امريكا، فهمتيني؟ بحال امريكا ومحتاجين لينا حنايا باش يكون في علمك. خصك تعرف واحد الحاجة، شكون اللي تعرف امريكا؟ المغرب. هو غير هاد، فهمتي، غير هاد سميتو هاد ال post كافي باش تحني راسك ما تعاودش تهضر على المغرب وعلى سيادك راس الضبع. يلا سير خذ هاد الفيديو قراه وشوفو ورد عليا، لا انت لا الكلاب ديالك.